في الحلقة القادمة من أهل الراية. أنا مغرم بالبنت من يوم ما وقعوا عيوني عليها. شو هالحكي هاد بدك رضا؟ أهل الراية. ليش متلازمة مع الحجي المياسين والحجي أبو سعيد ومكبرة كلام معهم؟ أنا اللي وصل لك الحكي كذاب ابن عمي. يوميا 6 المساء على الجديد.